اهلا وسهلا بكم بمطبخ سوزي كيتشن. اليوم رح نعمل طبخة لبن جميد مع الرز الابيض. تعالوا معنا خلينا نشوف كيف الطريقة. اليوم بالنسبة للبن الجميد رح نعمله على دجاج مش على لحمة. بالنسبة لمقاديره طبعا بدنا دجاج وبدنا لبن جميد. بالنسبة للدجاج انا غسلته وعملت حطيت له ملح وخل ونقعته بمي باردة، وهلا رح احط عليه بعد ما تنظفته بدي احط عليه مي باردة واحطه على الغاز. بعد ما طبعا تغلي المي ينقشط بقشط زنخة الدجاج، وبعدين بكب المي برجع بحط لها مي غالية نظيفة عشان ما تضل في رغوة على وجه الدجاج. بالنسبة للبن، اللبن الجميد أنا عندي إياه طبعا سائل وشاريته علب جاهزة مطحون وخالص، وهو مش متوفر طبعا عندنا كتير، هلا جديد صاروا يجيبوه. فراح احط اللبن بالطنجرة واستنى الدجاج لحد ما يغلي ويخلص ويستوي، واحط بيض الدجاج عليه. خليكم هيك معانا. حطيت مي على الدجاج، هلا بدي احطها على النار عشان تغلي. اما بالنسبة للبن فراح افضي علب اللبن اللي انا جبتها، علبتين لبن يكون سائل هالطريقة. ما راح ازيد له هلا مي، لا بدي استنى الدجاج لما يغلي ويستوي واقيم الدجاج من المي واحط مية الدجاج عليها. هاي علبة وهاي علبتين. طبعا اللبن الجميد كمان ممكن تكسروه بلبن عادي، لبن زبادي، ممكن تحطوا كمان ابو كاستين لبن عليها وتضلكوا تحركوا فيه، بيطلع كمان نفس الطريقة، يعني ما بتغير طعم لبن الجميد. طبعا هذا لبن الجميد معروف عندنا بعمان، وبيعملوه طبعا اخواننا الاردنيين باللحمة، بس انا اليوم حبيت اعمل واغير نعمله بالدجاج، كمان بيطلع طيب وما في فرق يعني. هيك هذا اللبن، هذا هو. هلا بخليه لانه اوريدي مطحون وخالص، هلا بس يخلص الدجاج ببقى احط عليه المية. خليكم معنا. هون بعد ما عم بيغلي الدجاج هلا بدنا نقيم الرغوة اللي على الوجه على الدجاج. بعد ما يغلي وما احس ما في رغوة، هاي اللي على الوجه هاي زفرة الدجاج طبعا، بقيمه بروح بكب المي اللي عليه وبحط له مي نظيفة مغلية وبسقط له البهارات. وهون بعد ما كبيت اول وجه من المي الدجاج الزفرة، هلا بحط لها مي سخنة كمان مرة. طبعا ما بتغلي كتير لتروحي طعم الدجاج، لا بتغليه غلوة، بتقيمي الزفرة وبعدين بتكبي المي اللي عليه عشان مية الزفرة كلها تنقام، وتحطي له مي نظيفة طبعا مغلية. هلا بدنا نحط له البهارات، نحط له بصلة عشان السلق، ورق غار، قرفة، حبهان، وراح نحط فلفل اسود حب، وكم حبة قرنفل. بنخليه هلا على النار ليغلي، بس يستوي الدجاج بنقيمه بنحطه بصينية وبنحط المية على اللبن. وهون بعد ما عملنا الدجاج طبعا قمناه من المية، هلا بدي اصفي مية الدجاج على اللبن. حطيته هلا على الغاز اللبن، وهلا بدي اصفي. طبعا مش ضروري احطها كلها عشان اعرف تقل اللبن قديش، عشان ما يصير خفيف كمان. واذا حسيته بحاجة لمي برجع بزيده من مية الدجاج بهالطريقة. وهلا بخليه على النار يغلي بهالطريقة. هلا بهذا الوقت بدي احط له كركم، انا عندي كركم طازة، بدي احط له كركم طازة، بدي احط له شوية زنجبيل اخضر كمان طازة. اللي ما عنده كركم طازة يحط كركم بودرة، يعطيه كركم لون للبن هالطريقة هاي. في عندي بحط له فلفل اسود، طبعا ابيض مش اسود عشان ما يصير لونه للطعم.
هو ابيض هذا زي الفلفل الاسود بس على ابيض. وحط له بهارات اللبن الجميد، هاي انا جايبتها من عمان من الاردن. هاي لبن خاصة بلبن الجميد بيستعملوها. وهلا بخليه يغلي منيح بهالطريقة هاي، يغلي كويس بحس تقله. طبعا اذا بده ملح ببقى احط له، بس اوقات اللبن بكون نفسه مالح فما فيك تحطي له ملح، بصير كتير مالح. بعد ما يغلي كويس بتدوقيه، اذا كان بحاجة لملح بتحطي له ملح بهالطريقة هاي. خليه يغلي وبنرجع لكم. وهون بعد ما سلقنا الدجاج طلعناه حطيناه بالبايركس. هلا بدنا ندهنه. عملت له خلطة. طبعا انا حطيت معلقة معجون طماطم مع معلقة كاتشب وزيت زيتون وفلفل اسود، وحطيت له جريل بهارات الشوي وبابريكا شوي. وهلا بدي ادهن الدجاج فيها هالطريقة هاي، ونحطها بالفرن نشويها. الطريقة هاي. طبعا بنحطها على الشواية. وقلينا معلقتين سمنة، قليت لوز عشان الرز هلا، والزيت اللي قليت فيه السمنة حطيته على اللبن. النتيجة النهائية للبن الجميد مع الرز الأبيض مع الدجاج المحمر بالفرن. هاي هي النتيجة، إن شاء الله بتنال إعجابكم. إذا عجبتكم الوصفة حطوا لايك وشير واشتركوا بقناتي.